السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير في صحة جيدة مع هذا الموسم، وخصوصا في هذا الشهر الناس كاع مرضين بالرواح وبالكحبة وكيعطسوا. وانا جبت لكم جوج وصفات واعرين واعرين كيحاربوا الرواح، يعني اللي كيعطس، اللي كيكحب، اللي ضرو الصدر، اللي مخنوق، اللي فيه السخانه، اللي تضرو الشقيقه او الصداع النصفي، واللي مجروح ليه الصدر ديالو او مجروح ليه العنق، يعني الحنجره. راه هاد الوصفه زوينه بزاف بزاف، ماشي وصفه وحده، جبت لكم جوج وصفات كل وحده بطريقتها، وان شاء الله الا استعملتوهم راه غادي يعطيكم الشفاء من بدايه الاستعمال. ان شاء الله غتحسوا بالراحه. والوصفه الاولى هي، يعني عندنا جوج وصفات. الوصفه الاولى هي هذه المخينزه، كما كتشوفوها راه انا جبتها خضره. تاخذوا المخينزه خضره، كتقطعوها بحال شكل ربيع، يعني كتقردوها مزيان وكتديروها في مولينيكس وكتزيدوا عليها الليمون. راه خديت الليمون هذاك ما غليظش، هذاك الملس تيكون عامر بالماء. حتى هذه راه نصيحه، الا بغيت تاخذوا الليمون ديما ياخذوه يكون رطب، الجلده تكون رقيقه وتيكون ملس وتيكون فيه تيعطي العصير بزاف. كتشدوا المخينزه كتقردوها وكتعصروا عليها الليمون وكطحنوهم بجوج في مولينيكس، وقبل الفطور كتشربوا كاس، ومن ورا العشاء فاش تبغيو تنعسوا كتشربوا كاس. مزيانه للرواح كما قلت لكم، مزيانه اللي طلع عليه السخانه، مزيانه منظف للصدر. والوصفه الثانيه هي العرقه، راه حنا كاع عارفينها، ولكن انا راه جبتها لكم شامله وفيها حوايج كاملين. اول حاجه معروفه الكاليبتوس، كناخذوا هذا الكاليبتوس خضر. انا راه جاني دابا من الشجره خضر كي كتشوفوا. كتزيدوا عليه الليمون ديال الزنقه، كتقطعوه بحال هذا الشكل. هذا راه ديال الزنقه ماشي اللي كناخذوه، يعني اللي كينوض في الشجر على الزنقه. كتزيدوا عليه الحامض بلدي او رومي، تتقطعوه حتى هو مربعات. حاولت كل واحد نقطعوه في شكل باش نوريكم كل واحد سميتو. كنزيدوا عليه الكمون الصوفي، كنزيدوا عليه الزعتر والزيتره، كنزيدوا عليه قرنفل، كنزيدوا عليه شويه العرعار، كنزيدوا عليه شويه اللويزه، وكنزيدوا عليه هذا راه الكاليبتوس غير كان عندي يابس، زدتو حتى هو واحد كان مخلط معاه فليو تنتفكر سميتو. كنزيدوا عليه فليو، هذا عندي فليو يابس ما عنديش الخضر في الدار، المهم ماشي مشكل. كنزيدوا عليه الشتانوج، ها هو الكحل، وكنزيدوا عليه شويه الثومه. يعني تشدوا واحد 3 ريوش ديال الثومه، كتقطعوهم على جوج وكتزيدوهم على هاد الوصفه، وكتغسلوا الكاليبتوس وكتزيدوا عليه الماء وكتزيدوا عليه هاد الخليط كامل وكتسدوا عليه في الكوكوت وتخليه تبدا الكوكوت تصفر. بالنسبه اللي مخنوق وشدات تشدوا الكحبه في الليل وفيه دق بحال شكل الدقه بهذاك الرواح والمناخر ديالهم مسدودين، دقه بطله، واللي يلا بداه الرواح نيت ولا حتى فيه الرواح ما بغاش يخرج منه، كتخليوه في الكوكوت حتى تصفر. كتمشي من بعد ما تغطى في بلاصتك، كتشد هذيك الكوكوت كتحيد الصفاره وكتغطى بواحد كشميره وكتخلي هذاك البخار او الدخان يطلع لك مع مناخرك. حاولوا ما تعطيوش الوجه بزاف الكوكوت فاش تحل، حتى شويه تبدا تنفس شويه باش ما تحرقوش. كتخليو هذاك البخار تحلوا الفم، يطلع لكم مع الفم مع المناخر ديالكم حتى تعرقوا، تتحسوا بالوجه عرقان عرقان مزيان مزيان مزيان. خاص حد يعاونكم، كيحيد لكم هذيك الكوكوت وكتغطى. ما تليتيش تنوض من الفراش ديالك، بقى مغطي راسك مغطيه حتى تلقاك هذيك، يعني هذيك السخونيه، وكيحيد هذاك العرق وتمسح وجهك تحس براسك بارد. عاد ممكن تعري راسك الا بغيتي تنوض تقضي شي غرض. المهم هاد الوصفه راه خطيره وواعره ديال العرقه، ديروها لمده 3 ايام في الصباح وفي العشيه، في الصباح وفي العشيه، في الصباح وفي العشيه 3 ايام. من النهار الاول غتحسوا بخير. وهاد الوصفه هادي راه مزيانه حتى لهاد الامراض كورونا وهاد المرض الخايب اللي كاين اللي كيدور،
تلقوها في الدار. ديروا الكوكوط ديروها في بوطه صغيره الا كانت عندكم، ولا حتى بوطه كبيره، وخليوها حتى تصفر، وحيدوا الصفاره، شدوا الشراجم، شدوا البيبان، خليو هذيك الريحه تدور في الدار كامله حتى تدور مزيان. عاد حلوا البيبان والشراجم. راه وصفه خطيره وواعره، ولكن ديروا فيها جميع الوصفات. يعني هادشي اللي قلت لكم بالضبط ما تنساوش ما ديروهمش، ديروهم كاملين، حاولوا تجمعوهم كاملين وديروهم فيها، وخلي هذاك البخار يطلع لكم مع الوجه، مع المناخر، مع العينين. يعني واخا ما تخلعوش منه ولا ما تكرهوش، بالعكس فيه الروايح زوينين، وان شاء الله غتوليو بخير وبالصحه. انا بعدا راه جربته، راه شربت الدواء ما قدر ليا والو، حتى درت هاد الوصفه الحمد لله راه وليت لاباس. ودابا غادي نسالي هاد الفيديو، هاد الوصفه اللي وريتكم غادي نوض ان شاء الله نديروها في الكوكوت حتى انا. وشتي واخا ما تكونوش مرضين، مره ديروها في الدار، راه تتنقي الدار من الميكروبات ومن الجراثيم والرواح. اي حاجه خايبه في الدار تتخرج بالاذن ديال الله. تنتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو، وان شاء الله تستعملوه وتجربوا وردوا عليا في التعاليق. وحالا ديما تتبغيكم، وديما تنقلب لكم على الجديد، وتنحاول ان شاء الله ندير شي حاجه اللي محتاجينها في نفس الوقت. يعني بحال دابا هذا الشيء ديال الرواح راه كاين بزاف. الله يحفظ الله يشافي الجميع. كثروا من الفيتامين سي، كثروا من الليمون، كثروا من الحامض، كثروا من الزعتر، الثومه. استعملوها هاد الشيء، البصله استعملوها في الاكلات ديالكم، راه تساعد على البرد. وان شاء الله الله يشافي الجميع والله يحفظ الجميع، واعانكم الله. باي باي، في ان شاء الله فيديو اخر.